حياكم الله زبائننا الكرام بمهرجان عطلة الصيف. يقيم المهرجان شركة سما جولة العراق بمهرجان تذوق. اليوم وكالة حصرية اللي هي وكالة النيتوس. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك قلبي؟ الله يخليك. شو رايك بالنيتوس؟ فد شي. وشو رايك تفاصيل وتقديم الشركة المهرجان؟ انا عاشت ايديكم وعاشت ايد المشترك. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك قلبي؟ شو رايك بوكالة نيتوس وطعمها؟ والله مشروع طاقة قوي وفعال، يعني يكون. ايش تنصح الناس فيه؟ انصح الناس كل واحد يتمرن او رياضي او هذا ياخذ من هذا الاسم. شو رايك بالمهرجان؟ شو رايك بتغذية شركة سما؟ مضبوط ومرتب. السلام عليكم. سلام حبيبي. شلونك قلبي؟ شلونك اخي؟ شو رايك بشركة سما جولة العراق اول شيء؟ عالمي. بدون راح بغداد. شو رايك بالنيتوس؟ يخاف والله ما شلون طعمه؟ هذا طعمه كلش طيب، عاشت ايديكم. شو تنصح الناس فيه؟ عمي تعال اليوم مجاني، باكر بلاش، بيش. ايش قد تقييمك؟ 100%. مبروك حبيبي. ما شاء الله يعني. الله يسلمك.